a fait pour arriver à ce point. Donc je remercie au passage le président de la Fédération nationale, M. Amar Zahid. Deuxième, les associations, avec 8 associations. Aujourd'hui, il y a بعض اللي تحب يعني الطبيعة. Donc publicitaire contre les feux de forêt à travers toutes les routes nationales. هذا بإذن الله normalement il y a des chasseurs. Donc en plus de ça, toujours en collaboration avec la من أجل الحصول على شهادة تأهيل. Des représentants de toutes les directions techniques, messieurs les membres de la Fédération nationale des chasseurs, messieurs les présidents des associations et de tous les chasseurs, nos amis collègues de la presse écrite et audiovisuelle, ils auront la demande de permis de chasse, donc il y a un dossier à fournir aussi. L'association avec la fédération, on va déposer pour le permis de chasse. Donc, jusqu'à maintenant, je crois que la fédération a le mustawa, mais la question mustawaïa, دونك اي كاع داني يخص لو كادر اورغانيزي وثعلم ظنوي ذا شاسور وثعلم ظنوي ذا بريكونيا انو ثعلم ظنوي غيك تحبين لا ناتور وثعلم ظنوي سي انو كي كونت لا ناتور دونك سنصوت نخلق ان كادر اورغانيزي كونفيرمومون على لا لوا دونك لي شاسور لي سون اورغانيزي كونفيرمومون على لا لوا الى قد علما بلي لوبجيكتيف بروميي لي شاسور لم تشي هذا لوبجيكتيف بروميي سي لا بروتيكسيون دو لا ناتور ونشتاقي جوستومون سي لوبجيكتيف لا فورماسيون ذا كي غران دونك باش كنا كارونتيني يمنسن لاكتيفيتي نسن باش كنا كارونتينا ديال الجيبيه هذه قيب ولا بودا الى قد تسكين وحارب في الجيبيه كاع مثلا تمس الى قد تسكين لا سونسيبيليزاسيون في تمس الانترفونسيون الشغل باسكو مثلا لا ناتور الجيبيه دي خص ولاش مثلا لا بوليسيون ولي بد الجيبيه ذي دونك الى قد تسكين وحارب في لا بوليسيون مي الا البراكولاج لابد الجيبيه ذي نقص مليح دونك الى قد تسكين وحارب في دونك تنسعوا سي دي زاكتور يدنا باش يعاوننا قاعد نخدموا حدنا دروس دكتور ان شاء الله عاون سيسن ان شاء الله نسيوض نسحبيبر في الجيبيه في لا ناتور دي فاسون جينيرال ميساج باسكو خير الله يديزارن الصياد ستنقحلت صافي دير السنه ذي روح هذه نغكان يسني ثنا ذي روح هذه فغير كان ديني بلي الصيادنا سي لامي دو لا ناتور سي العبد تحبين الطبيعه العبد تحبين تزدي ماشي الصياده يد الهوايه ذا السبور المسن كاينين تكشم كزوراني تكشم كذامني الصياده كاينين العبد تحب الميد العبد تحبين هذه فوق هذه تول هموميس هذه يستعفوك الخدمينس دونك هذه دمثين كحلتيس طاروسنينس هذه يروح هذه ستاد واش هو كان الميساج سعديغ وذرنو غتسعديغ وذرنو غتسعديغ الصياد العبد تحبين لا ناتور تحبين الطبيعه سي لامي دو لا ناتور اسير مينون كي نبغي غنلحق درجه عندها غير كازن الخالات خدمنا فوسك فوسه مزون ديون كساسوا السبورايين غير تمثال نايذنين ايوا كنا نفكا فوس المعاونه اي لا بروتيكسيون لا ناتور لا فون اي لا فلور ايوا كنا ناس نفكا زاليس الهوايه هي ثورا نغرا نلمذ لي تكنيك نلمذ لي نوسيون نلمذ لا ريغلمونطاسيون نقرب ثورا نقيم سور التيران نحسس نعاون كلا سونسيبيليزاسيون ايوا كادو يسلان رضاغن هذا سلان ايوا كنا نخدم كلا نحمي لا ناتور عندك لا نغير كانوا تكونوا حسب القانون لان هذه رخصه الصيد هي رخصه تاع دوله ولازم الدوله هي تقوم بهذا التكوين لان فيه حاجه حساسيه الاسلحه عليها كاين تقنيين مختصين في الاسلحه فيهم رجال امن زوندك باش تكون الناس واعيه في كيف استعمال الاسلحه بار ميزور سكيورتي كيف استعمال الاسلحه وفيه تعريف على الطرائد وفيه تعريف على القوانين
وفيه ثاني التعريف على لي بليسيور وهاد الصوالح، والحمد لله فازت تري بيان، ونتمنى ان شاء الله ولاد واحد اخرين يكونوا في المستوى.